ما بعدي علينا عيد. العيد مولى لنا، العيد مولى إلي ولا لبناتي. والله هذا كرسي بنتي شهد، كرسي المعاقة، وهي بنتي شهد المعاقة، وهي بنتي نيرمين الصغيرة أصغر شي عندي، وهي هيك عايشين، هي خيمتنا، وهذا هيك، هذا هيك مطبخنا، مطبخنا وحمامنا. هون بننام، هون بنفرش أنا وبناتي وبننام، وهي هون حاطين أغراض. هاي بنتي قمر، هاي قمر، هاي عيشتنا الحمد لله. نحن من حلب، من كرم ميسر. استشهد جوزي ميسر وما حسنت أبرك لحالي ميسر، لأني ما ضل لي حدا هونيك. بدي أحسب الليل وأحسب النهار وأحسب، تغير كتير شغلات، كتير شغلات أنا ما كنت شايلتهم، هلا أنا شلتهم. مسؤولية البنات، مسؤولية ربايهم، معيشتهم أكتر. هلا مثل وضع بنتي هيك كمعاقة، الشوب، قلة المي، بكرة بالشتاء البرد، كتير في عنا صعوبات، مو صعوبة وحدة، كتير عدد صعوبات. قمر بتفيق بالليل بتقولي أنا بتعرفيني أنا ما بنام جوعان، شلون هلا أنا جوعان شلون بدي أنام؟ إيه يعني أكتر شيء بلاقي صعوبة. شوفي كل شيء الواحد بيحسن بلا، أغراض البيت بحسن بلا هون، بحسن أنا من جهتي بحسن بدون كل شيء، بس بناتي ما بحسن من دون مصروفها، لأني بناتي ما بيعرفوا في ما في بدهم ياكلوا. مثل هي الصغيرة بدها حليب، بدها حليب ما بتعرف، بتضل تبكي لبين ما تتعبى القنينة. يبقى يعني أنا من جهتي ما بدي شيء، بس بدي أربي بناتي، هذا اللي بدي إياه. بالنسبة للأكل بجوز أطعميهم مو أكل عيد، أكل عادي، بس بالنسبة للفواكه ولا لبس العيد لا صعب، ما خرج. آخر نهار برمضان أكلنا هي آخر أكلة لحمة، يعني ما عندي المادة اللي بحسن بقوم فيها مثل ما كان أبوهم يجيب لهم ياخذهم يشتري لهم، ما في. يعني أنا عايشة أبيع السلة الغذائية اللي بتجيني من المخيم لأصرفها لما تجيني السلة الثانية. إيش بحس؟ بحس حالي إحنا مالنا عايشين.